أهلا وسهلا بكم محبتي في هذه الحلقة 189 من برنامجنا لحظات قرآنية، ولا زلنا مع هذا الحديث الملعون حكاية بني الإسلام على خمس. والذي نتقرب إلى الله جل وعلا بلعنه لأنه أضل المسلمين. لما أقول بني الإسلام على خمس: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقامة الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان إلى آخره، هو بيتجاهل أهم شيء في موضوع الإسلام، اللي هو التقوى. يعني لو قلت إن الإسلام هو التقوى يبقى كده خلاص، يكفي هذا. ليه؟ لأن التقوى هي جوهر الدين الإلهي، وهي أساس الدعوة في كل الرسالات السماوية. كل رسول كان يقول لقومه أفلا تتقون، طبعا باللسان بتاعه أو باللغة بتاعته، وده اللي جاي في سورة المؤمنون والشعراء والصفات. وربنا سبحانه وتعالى يعني أكد أن الجنة لن يدخلها إلا المتقون، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقي. وفي آخر سورة الزمر ربنا سبحانه وتعالى يقول: وسيق الذين كفروا. بعد كده ما بيقولش وسيق الذين آمنوا، بيقول وسيق الذين اتقوا ربهم، يعني لن يدخل الجنة إلا المتقون. إذا بالتالي الإسلام هو التقوى. الحديث الملعون ده مش بس بيضيع التقوى يعني ككونسبت أو كمفهوم، لكن هو حتى بيضيع الغرض أو الهدف من كل العبادات الإسلامية. فالعبادات الإسلامية كلها وسائل للتقوى. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذا كل العبادات وسائل تصل بها إلى التقوى، وإذا وصلت إلى تقوى ومت تقيا دخلت الجنة. طبعا التقوى مش موجودة في الحديث الهلس ده. ربنا سبحانه وتعالى يقول عن الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، يعني تجعلك متقي. بيقول عن الذكر إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. بيقول سبحانه وتعالى عن الصيام: يا الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وبيقول عن الحج: وأتموا الحج والعمرة إلى الله، إلى أن يقول في نهاية الآية: واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فينا الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوني يا أولي الألباب. إذا كل العبادات هي وسائل للتقوى. الدين السني بقى لما عمل العبادات هدف في حد ذاتها، حولها إلى وسائل للعصيان. عشان خاطر كده بتلاقي الناس المتدينين قوي بالدين السني تلاقيهم أفسد الناس. شوف بقى بتوع داعش وبيصلوا ازاي، والواد يغتصب الواحدة وبعدين يقوم يصلي. والجماعة أتباع عبد العزيز آل سعود اللي هم أقاموا له الدولة السعودية اللي موجودة دلوقتي، اللي هم اسمهم الإخوان، وكانوا متوحشين في قتل الناس. كانوا يروحوا يصلوا ويقتلوا الناس وبعدين يجوا يصلوا. إذا تحولت الصلاة إلى هدف في حقيقة الأمر، يعملوها هدف، إذا تحولت إلى وسيلة للعصيان. وعشان كده الواحد بقى اللي هو عايز يرائي الناس بصلاته ويرائي الناس بالحج بتاعه، ويقول لك من حج ولا يقول لك يعني من حج فمش عارف رجع كيوم ولدته أمه، يعني رجع عريان. فالحج أصبح برضو وسيلة من وسائل العصيان، وكل العبادات تحولت من أن هي تكون وسيلة للتقوى إلى أن تكون وسيلة للعصيان. أكثر من كده أن هذا الحديث الملعون يضيع التقوى في التشريعات الإسلامية. كل التشريعات الإسلامية بتأتي في القرآن الكريم مزيلة، يعني في نهايتها كلمة التقوى، يعني ولكم في القصاص حياة لأولي الألباب لعلكم تتقون. وفي القتال الدفاعي: الشهر الحرام شهر الحرام، ولك فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه مثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
وفي الطلاق وطلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف وسرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن نفع ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وأنزل عليكم الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. حتى في التعامل الجنسي مع الزوجة لابد أن تتقي الله سبحانه وتعالى بأن تعطيها حقها. يقول لك نساءكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم، دي مفهومة طبعا. يقول لك واتقوا الله، فتقوى الله في كل التشريعات. أين تقوى الله هنا؟ في الحديث الكاذب المفترضة مش موجودة. فبالتالي بقى إن الدين بتاعهم أسس على حاجات مظهرية وبدون تقوى، لذا فكله قائم على الاعتداء على حق الله سبحانه وتعالى في التشريع وعلى حق الله سبحانه وتعالى في أن يكون لا إله إلا هو وحده لا شريك له. أهلا بكم مساء أحبتي في برنامجنا لحظات قرآنية وفي قناتنا أهل القرآن وفي موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.